قوم بينا بقى يا البيه عشان نتكلم في المفيد. يا بدران صحت الحظ ما اتعوض، خلينا قاعدين شويه لما نسخن. احنا لو سخنا مش هنعرف ناخد وندي في الكلام. عندك حق. النهارده اصحى فوق. انا تحت امرك يا بدران. ننسى اللي فات يا هلباوي، احنا ولاد النهارده. يبقى يا دار ما دخلك شر. ما تقدرش تنكر يا هلباوي ان كرشك ده كبر على حسابي انا. ليه؟ وانا لا سمح الله خطبت اللقمه من بقك اكتر. خطبت التجار بتوعي كلهم. انت اللي طفشتهم، انا ما خطبتهمش. لو كنت انت عملت باصول الفتوانة وما فتحتش صدرك ليهم كانوا قعدوا متلقحين عندي ولا خرجوش من طوعي. التجار بتوعك يا بدران ما هبجوش من عندك الا لما حاسوا انك هتلحهم هدومهم. يجيبوا لك فلوس منين عشان يدفعوا لك القداوة بتاعتك؟ انا ما غلطتش لما فتحت لهم صدري. نعمة ربنا بعت افوتها. حلال عليك يا عم، بس اللي ياكل لوحده يزور. انا عايز حقي ناشف. حق ايه يا بدران؟ يعني القتاوة اللي كانوا بيدفعوها للتجار انت اللي هتدفعها لي يا هلباوي. جينا للكلام اللي لا يودي ولا يجيب. يا بدران عاوز اقول لك نصيحة تحطها حلقة في ودنك. الفتوانة يا صاحبي ما بقتش تجيب همها. امال ايه اللي بيجيب همه يا شبندر التجار؟ قبل ما اشتغل في التجارة يا بدران كنت زيك كده ترى الله في برسيم. شوية القوة اللي كان بيديهمني ربنا كنت نازل بيهم مفترع على مخالي الله لحد ما الحظ دحرج الخواجة موسى في سكتي. ساعتها بقى يا صاحبي اكتشفت ان التجارة ممكن تخليك اكبر في التوبة في العالم من غير ما تمد ايدك على حد. انت بتحلم يا هلباوي، مفيش بني ادم بيدفع الا والنبوت فوق نفوخه. بس في النهاية هيفلس وتبقى انت لا طولت الابيض ولا اسود. لكن لو وردت وشيلت بضاعة يسترزق منها ساعتها هيبقى خدام تحت رجليك وتقدر تجوعه وقت ما انت عاوز. يعني المفتشر كده انت عايزني اكسر نبوتي وابقى تهاجر على اخر الزمن؟ لا سمح الله يا صاحبي، نبوتك هيفضل سليم زي ما هو، مش هيترفع الا على كل تاجر يقف ينافسني في السوق. بضحك عليه يا بدران. بضحك على قلة ادبك وطولة لسانك يا الباوي. ده انا بدران الجمال عايزني اشتغل في توه عندك انت؟ وهدفع لك اللي انت عاوزه انت ورجالتك. نبوتي طول ما هو سليم هيفضل راسمالي وحاكل بيه الشهد. هتفضل طول عمرك عايش بمخ نمله وجسم بخل. غلطت يا هلباوي غلطت، هدفعك الثمن غالي قوي.